peut avoir des services Mobilis ou Ooredoo, il faudrait prévoir cette معليش معليش. هذه فرقه تقنية وصلنا. مستعمل عن طريق opérateur. في حال لا سمح الله كارثة، الاتصالات مهم تكون تنقل معلومة يعني في اقرب وقت للسماح يعني عوان الحماية المدنية انقاذ الارواح البشرية، للسماح للسلطات المحلية يكون دائما يكون مركز قيادة عملي يترأسه السيد الوالي مع كل الاطراف المعنية. اليوم يعني احنا ما تنساوش بلي متعاملين ثابت ولا نقال في دفتر الشروط كاين الزامية توفير معدات خاصة ومهيئه حاله الكوارث. في زلزال تاع ميلا للاسف كان احد المتعاملين كان انقطاع في الشبكة لمدة اكثر من ساعة.